هذه الطيور التي خلقها الله تفكر أسرع من البشر. رقم 1: طائر كلارك ناتكراكر. هذا الطائر الصغير يستطيع تذكر أكثر من 10,000 مكان أخفى فيها البذور. في الشتاء القاسي ينجو بالعثور على هذه المخازن، مظهرا ذاكرة وسرعة تفكير مذهلة. رقم 2: الغراب. هذا الطائر الذكي قادر على خداع البشر لسرقة الطعام، كما يستطيع التعرف على وجوه البشر وتذكرها، مما يدل على ذكاء استثنائي. وقبل أن أخبرك بالأخيرة، إذا لم تكن كائنا فضائيا فأعجب بهذا الفيديو واشترك في القناة. فقط البشر الطيبون يمكنهم فعل ذلك، الكائنات الفضائية لا يستطيعون. رقم 3: الببغاء الإفريقي الرمادي لا يكتفي بتقليد الكلام، بل يفهم الأسئلة ويجيب عنها. يشتهر بقدرته على حل المشكلات والتعرف على الألوان والقيام بعمليات الجمع والطرح، ويعد من أذكى الحيوانات في العالم.